الله أكبر، الله أكبر. الله فوق المعتدي، فوق الأسنة والسلاسل. هكذا بدأت. فطيستين روحنا لكم امبارح يا كلاب يا خنازير، فطيستين. لتنتهي هنا بين السياسة، الفن والوطنية. دخلنا لصلب شارع صغير كتجربة اختبار، وسألنا إذا رجع فضل شاكر يغني من جديد تسمعوا؟ كنت اسمعه وحبه، هلا بكرهه اكيد، لانه يعني ضد الوطن. هلا بتقولي لي سامح ما يسامح، يعني في برقبته قتلى شهداء للجيش اللبناني. انا مع ينزل اغاني بس من بعيد، يعني بسمعهم بالبيت، انا بحب صوته لفضل، بس ارجع اشوفه واتقبله ما يفكر، صعبة. اكيد ما خص السياسة بالفن يعني. لا هو حارب الجيش، كيف بدنا نحن نقعد نسمعه او نمشي معه يعني؟ اللي بيحبوا هالبلد بنحطهم على راسنا، واللي بيكرهوا هالبلد يخربوها ان شاء الله بيموتوا وبيتشقفوا، بقول لك اياها بكل صراحة. اللي عمله يتحاسب عليه، اذا في عنده شيء يتحاسب عليه. لا. كنت تسمعيه قبل؟ اوقات ايه، definitely he has a good voice, I mean, but أنا اكيد ما بسمعه لانه ما بحترمه ابدا. لا ما بسمع له. كنت تسمع له قبل؟ ايه كنت، بس هلا انه ما اللي عمله يعني بالنهاية. فتفوتي غلط وحكى كلام مش مليح. وإذا القضاء حاسبه ورجعنا انه رجعوا ورجعوه يعني عملوا عليه تسوية وهيك، لا مش بريء. اللي عنده ضمير ما ببيعه. أبكي على شام الهوى بعيوني، مظلوم مناضل، وأذوب في ساحاتها بين المساجد والمنازل. رباه سلم أهلها. حسب الأغاني اللي بده يغنيها. ايه بسمعه، أنا بحبه كثير. أكيد بسمعه، ليش ما بسمعه؟ أكيد صوته حلو، بدي أسمعه بطبيعة الحال. مشكلته بالسياسة؟ السياسة لحال والصوت لحال، صح ولا لا؟ هذه الحياة، كل واحد خطاء بهالدنيا، ما في واحد ما غلط بهالحياة، كلهم غلطوا. مشيت بهيدي الطريق، مشيت من منطلق انه استخدم صوتي حتى فيد الدين.